يا جناح. شنو؟ تمام والله. صح كيف؟ خبر شنو؟ كده جكك الامور كيف؟ والله تمام الحمد لله. وين ما ظاهر شايفك اليومين؟ لا صاحبي زهج كده، خليها ساي بس بالنية والله العظيم. انت لسه مع قصة الزهج دي؟ انا شنو يا صاحبي؟ ما في برنامج وشغل ما في عطالة. قصتك طويلة، انا ما بعزك بحاجة لكن. عزني بشنو؟ عندي حاجة بعزك بها. كده ده شنو ده؟ ده شنو ده؟ هاك خش في الشغل ده، دي حاجة من الاخر كده. ده شنو ده هسي؟ جرب جرب. طوالي كده؟ جرب طوالي هاي على الريق. رايك شنو على قلبك؟ يا صاحبي حبتك دي ما بتقرا فينا يا امشي. ما بتقرا؟ ما بتقرا. انت والله راسك ده خلاص بقى. انا بديك ده شنو ده؟ هاي. يا زول ده الخام. خش افتح. لا لا يا صاحبي. يا اخي لا لا، انت الشغل ده ما قبل كده جربته. خش في الشغل ده، خش طوالي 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 طوالي. هاي خش فوق، ده من الخام، ده ما بيجي الا من جوا هناك. الشغل ده ما بيدوا للناس كله. عزك بحاجة تاني؟ اي يا اصلي برده انت ما كملت لي كيسي لكن حاجة كده بس يا اي انا من جوا هناك بس. الشغل ده ما بيدوا لي كل الناس. لا صاحبي تشكك لي كده نقعد معاك يا يا اخي انت حط الله ذاتك عارض عديل. ايه تخرب لنا الوزن زايا. يا اصلي احكي لي الشغل ده من وين؟ اوه الشغل ده من جوا هناك. اوعى تقول لي البوس ويزي. انت ما عارف يعني؟ ايزي. اسمع كلامي. احكي لي يا اخي الشغل بتاع يومات الخام ده يا بوس. يا دوب. لساني منه يا بوس. هاي جدا يا ولدنا، جبت الكاش؟ كاش ما قالوا مقلل النقاش. يا بوس انا ما قلت لك بعد 3 يوم يا بوس، الليلة مرة يومين يا بوس، ضيف على 3 يوم برضه حساب ده، ضيف على ذاك، بعد 3 يوم الحساب بيصلك، باقي يوم واحد يا بوس. اقدر اقول لك حاجة، انا بوس ويزي ده اي حاجة بقبلها، بتساهل معاك جدا. شفتها تجيب لي ورق بيت، ورق واطه، موتر، عربية، شفتها ذهب، اي حاجة. يا اخي الحاج ده عنده خزنه هناك يا صاحبي، ما تعز الشغل يا اخي، كسرها، فجر الخزنة دي، كسرها، شوف لي اي حاجة، احرقها، اتصرف يا اخي. بيتكم ده مليان قروش، الحاج ده عنده خزنه تعد في البيت ده، قالوا قاعد السيراميك وحيصير القروش بيتعد. انجز يا ولدنا، شغل ده كده ما بيجي. ذهب، ورق اراضي، داير كم يا بوس؟ لا تبقى اقول لك شنو، لكن انا للغيرك بديه ب3. يا ويزي ما تكلمني، انت داير كم يا بوس؟ ما قلت لك ب3 للغيرك، لكن انت عشان زولي تبو وقعت لي هنا جيب 2 مليار. 2 مليار؟ 2 مليار بس، ما اقدر اعصر عليك، لانك زول حبيبنا واخونا. يا بوس ما عصرت عليه هسه 2 مليار دي يجيبوها من وين يا بوس؟ تبو حاضر يا ويزي. كبرها. حاضر خلاص، بكره ان شاء الله. كويس؟ اسمع كلامي. احكي لي. ماشي البيت يا صاحبي انا. يا زول بيت شنو؟ ماشي البيت يا علي. انت رهبك الاسم ده ولا شنو؟ رامني شنو يا بوس يزي علي يلا، ماشي البيت في الكنافه. طيب ما نمشي نعزك بحاجة من هناك. لا البوس يزي ده اخطاني منه يا صاحبي. يا زول. بيت. لا لا انا بعزك. لا لا يا صاحبي. انا بعزك كده تعال. انا بعزك منه. يا زول الشغل ده ما عجبك انت ولا شنو؟ والله هو ظابط. خلاص طيب راح نعزك منه، انا بعزك. راح طيب يا اخي. انا طبعا دق لي تليفون يا مكنه. كويس؟ وتدعيتر مجتمع طب الواد الهلافيت ده. طبعا دق لي في اختي. اخته منو؟ محاسن؟ محاسن اي. طب ده ما بديك لا يا اخي، ابوك قال لك انت راسك زي التركتر يا اخي. يا اخي انا تركتر، بس انا تركتر. تركتر راسك المربع ده تركتر. لكن خليه لنا كم ما قلت لك، خليه يجي بس. انا ما تابع لك كمان يا حبيبي. تتابع لنا ما بعزك يا ولدنا. اصل باقي حساباتك دي تعال لي بكره. اسمع ده يا اول بيت. اي هذا له. خش خش طيب، خش بسرعة. راح راح خش قدامي خش يا اخي، يلا خش، انت مالك ملاوز ولا شنو؟ خش تعال. راح يا باشا. جبسة. يا بدقة. امور شنو؟ امور كيف؟ لا تمام، كله تمام؟ كله في مظبطة؟ كله في السرير. الامور شنو؟ تمام والله. كيف حال؟ شنو الشيء جايبه؟ ولا داير لها حاجة من وجه يا فرده. ويزي عديل. طيب دقيقة اشاور ال boss وبرجع لكم. يا فردة يا زول مالك، قول بسم الله يا زول. انا يا صاحبي. يا اخي مالك ناطي وخايف مالك؟ قلت لك انا معاك يا فردة. شنو يا حسي صاحبي؟ الزول ما مشى يشاور ال boss. اتكلم بالراحة، اتكلم بالراحة. بالراحة، مالك خايف في شنو؟ زول حسي بيه. ال boss قال لكم خش يا صاحبي. اسمع رايح. هاي امشي امشي. رايح يا اخي ما تخاف. امشي امشي امشي. يا boss. هلا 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 هلا. نور شنو؟ امور تمام 100 100، انت كيفك؟ امور تمام والله. مظبطة؟ الحمد لله، انت كيفك؟ والله بخير يا اخي. احكي. والله جايب لك رهينة بس. رأينا منو؟ الشاب ده. اوه حبابة حبابة. وش يا ولدنا؟ مالك ولا وزن اشتغل. السلام عليكم. تفضل اقعد. قوم فوق يا اخي، قوم قوم اقعد فوق في السرير. طبو. لا يا boss، عارفك يا boss، عارفك داير مني حسابات يا boss. طبو. حقك بيجيك يا boss. طبو. والله حقك بيجيك يا boss. طب. يا boss قلت لك حقك والله بيجيك. انا هنا اللف والدوران ده ما حقنا. عارفك والله يا boss ويزي. احنا ناس دغريين. هاي طلعنا حقنا بنديك حقك. يا boss والله حقك عليه راسي فوق يا boss، والله نجيبه لك. دقيقة بس كده زولي، انا لو ما هو ما بديك حاجة انا. لا عارف يا boss، حقك بيجيك ان شاء الله يا boss. اديني 3 يوم بس يا boss، حقك بيكون عندك. 3 يوم بس كثيرة يا انا boss. اديتك فرصة كثيرة. 3 يوم بس يا boss، ثاني ما داير منك اديتك أي حاجة. فرص كثيرة انا. يا boss 3 يوم بس، بس 3 يوم، ما داير منك اي حاجة ثاني. حقك 3 بيجي يوم؟ لي عندك 3 يوم بس يا 3 boss. يوم؟ 3 يوم بس. بشكا. ايوه يا boss. الولد ده قبل كده غشاني، انت عارف وراك boss ويزي ما بيتغشى. خليك قاعد يا ولدنا ما تخاف، ما داير اعمل لك حاجة انا. البتاعه دي من النوع الكديس، عزه ليه عليك الله، خليه شنو يفرفش. امسك يا بشكا. انت يا boss. جدو يلا برا. يا ابوي. ابوي كيفك؟ الحمد لله. ان شاء الله كويس. متوى. تمام والله. كيف حالك وليدي؟ تمام والله. الحمد لله. الحمد لله، كيف اخبارك؟ الله يبارك فيك، الحمد لله. تمام الله يبارك والله. فيك، الحمد الحمد لله. لله. كيف حالك؟ تمام والله، كيف انت كويس؟ القراية كيف معاك؟ والله ابوي تمام الحمد لله. هسه انا ذاتي جايك في موضوع القراية ده ابوي. اي. اي ناس الجامعة طالبوني بقروش الرسوم والا ودي لهم. آي جامعة؟ أبوي. اي. الجامعة تاني؟ الجامعة تاني يا ابوي، اعمل شنو يا ابوي؟ القراية اخليها يا ابوي، القراية اخليها يا ابوي. انا قريت من ما تحت لحد ما وصلت فوق يا ابوي، كلها فضل لي سنة واحدة وبتخرج يا ابوي. يا ولدي يا منتبه، الشغل ده كيف؟ انت كل شهر تجيني اخر الشهر، قلت لي بداية العام الناس دي دارين 2 مليار تاني خلاص ما عندهم حاجة، هسه كل اخر شهر دار قروش دار قروش دار قروش، الكلام ده كيف؟ والله ابوي ما اي حاجة تغير، انت براك ما عارف يا ابوي. ها والجامعة دي يا ابوي دايرة قروش يا ابوي، ما في حاجة ساي، ما في علم بيجي ساي يا ابوي. هسه انا اعمل شنو يعني؟ اخليها؟ لا لا لا. العلم ما تخليه، لازم تكمل. العلم يرفع بيتا لا إمادة لها، الجهل يهدم بيت العزة والشرف. هاي. شيف. هاي. اخوانك ديل وراك ديل. هاي. كلهم الاربعة بأختهم، كم ما انت راس الحربة ده اللي خرجته وجبت جول كلهم ده بيطلعوا offside. انت لازم تقود اخوانك ديل، تجيب لك شهادة سمحه عشان تساعدني ذاته في تربيه اخوانك. انا كان نبي قطعة ارض، الجامعة دي لازم تكملها. هاي يا ابوي انا عارفك والله يا ابوي، ده ما انت ابوي يا ابوي، كان ما رفعتني انا بيرفعني منه تاني. انت تلقاني زي ده مالك؟ ابوي والله أيام. حساسية بس يا ابوي. مخدرات يا مخدرات. انتبه. هاي. يقول لك ديل مزردات زي ده مالك؟ كويسات يا ابوي، ما فوقن حاجة، هاي لينا ها كويسات ما فوقن اي حاجة. عندك حالات سواد سواد زي ده. ابوي دي حساسية يا ابوي، حساسية بتجي لاي زول يا ابوي، الشمس بس يا ابوي. هسه قدام البنات فوق الجامعة تنكري زي ده؟ لا لا بس هسه لا من جد دار اخش البيت يا ابوي. ايوه. هاي. خلاص نجيب لك دواء. طرق النيم. تلخبط بطرق اللالوب. هاي. وتجيب لك سمسم وزادت المشكبه بالليل. وللصباح تجيب البطانيه دي تفرشها، ان شاء الله تستحمى بكره ما عندك اي كرشه. اي. يا ابويا. شوف يا ولدي، ده آي. بقول لك حاجة. آي. الجامعة دي فيها مخاطر كثيرة بقت، والحياة برا بقت صعبة شديد. انت لازم يا ولدي تكون اسد ضرغام اريد المكبين، عينك شرار. كيف يا ابويا؟ ما تخلي زول يحقرك. انا ابويا يعني ما شرار حسي، لا. سمحة. آي. عينك سمحة. انت مع ابويا يا ابوي، انت ما عودتني على السمح يا ابوي. وانه انا اكون راجل وما اخاف من زول يا ابوي. شوف يا ولدي، انا يوم من الايام في الدنيا دي انا ما في زول برفع لي اذا ده اصبع قدامي. انا الاسد كان لقاني بيعرفني ده ايتر. هاي ما بعرفك انا ابوي، وما انت داير توريني انت. كان في زول بيحقرك وبشيل منك قروش توريني. ابوي انا مع ولدك ما بتعرفني حسي ابوي، انا في زول بيشيل مني قروش كده عايل ليه يا ابوي؟ انت يا ولدي. ما في زول بيشيل مني قروش، انا مع ولدك انت يا ابوي. انت لا. ما ربيتني على اي حاجة يا ابوي، انه انا ما اخاف من زول زي يا ابوي وما اغلط على زول. هاي ده ما ربيتني انت على الكلام ده يا ابوي. طيب ما بخاف من زول ده أنا يا نقول أبوي. لك حاجة. هاي. انت انا ابوك ده بتحترمني؟ بحترمك يا ابوي، بحترمك. بتكون صادق معي؟ كان في اي حاجة يا تقولها ابوي لي. بقول لك ما عندك اي مشكلة يا ابوي. والله كان في زول بحقرك انا ما نرضى. لا لا ابوي، ما في زول بيحقرني يا ابوي. كان في زول زي ده يستفزك انا ما نرضى. ما في زول بيحرجني يا ابوي، انا ولدك يا ابوي، ما في زول تخط بيحرجني. له اصبعك ده في عينه زي ده لما يجري. هاي طوال سمع. يا ابوي، ما عندك اي مشكلة. خليك اسد. كويس. تشوف ولا ما تشوف؟ تشوف هاي يا ابوي. اي. هاي. ما شاء الله. هاي ولدك انا يا ابوي، ولدك. ما بخاف من زول. هاي ولدك انا. بس القروش. القروش يوم الليلة يا تو. الليلة الاثنين. يوم الاربعاء. هاي. انا نمشي خليفة بتاع المغلق ده تعرفه؟ هاي. خليفة. هاي. اخو عبد الحفيظ. بعرفه هاي. انا عندي قروش عنده خدتها لليوم الاسود. هاي. في زي ده نمشي انتاني القروش دي نجي نديك لها ان شاء الله توديها لناس الجامعة. كنت لي 2 مليار. 2 مليار هاي يا ابوي. نديك لها وزي ده نمشي معاك سوا ولا؟ لا لا، براي يا ابوي، براي بمشي يا ابوي. ما تحتاج. لا لا ما احتاج يا ابوي، انا مع ولدك راجل. خلاص. هاي. الاربعاء ربنا يهينا ان شاء الله. ان شاء الله ابوي. امشي افطر. كويس. يستحب ما شفت عليك. لا اديني قروش الفطور، ما شفت مع صحباني. لا لا، امك معاملة ليلة ملاح زي ده ايميه وبلكرب وملاح ورق. ابوي انا بقرا في الجامعة ابوي، داير تاكلني حاجات زي لا ده. تاكل حاجات عشان خلاص يا ابوي، خلاص انا باكل الحاجات دي. الله يديك العافية. كويس يا ابوي، خلاص انا بفطر وبطلع كويس. خلي بالك من كويس، ما روحك. عليك، شكرا لك يا الله ابوي. يديك العافية. ربنا يحفظ ولدي. الاولاد ديل كم ما ساعدتهم ما بيمشوا لقدام عشان يمشوا يرفعوا شانهم. الله يحفظها. يا سلام يا اخي، لك عمر صاحبنا يا اخي، يا سلام يا حليله يا اخي، سيزون ضرب مخدرات وعقله جنة، الله ده كله من البوس ويزي ده هرب شفار الحلة كلهم وقع غايته، بس الله صبر اهله. فرد بضاعة جديدة ما في البلد؟ وضعها بقت صعبة، لكن بيزي ده مع معلمها من أي مكان بيجي. دقيقة دقيقة. ده شنو ده؟ ماشي وين؟ البوس يجي قاعد. القروش وين؟ قروش دي. دقيقة دقيقة القروش. القروش حقت البوس ويزي يا اخي، مالك يا اخي؟ ايش من دوت المرة دي يا اخي؟ يا بوس. أوه، كيف تمام. الحال؟ تمام؟ الحمد لله. والله جبت القروش يا الشباب ديل منعوني. ده الكاش؟ ده الكاش هاي. يا سلام يا اخي، هاي ده الكلام الصح، الحاجة اللي دارينها نحن. هاي يا بوس. كان في زول بيحقرك وبشيل منك قروش توريني. كان في زول زي ده يستفزك انا ما نرضى. ما في زول بيحرجني يا ابوي، انا ولدك يا ابوي، ما في زول تخط بيحرجني. له اصبعك ده في عينه زي ده لما يجري. هاي طوال سمع. يا ابوي، ما عندك اي مشكلة. خليك اسد. كويس. تشوف ولا ما تشوف؟ تشوف هاي يا ابوي. ما بخاف من زول. هاي ولدك انا. تك ده مال ابوي، ده طب مال ابوي يا بوس، ملتوى. ده مال ابوي وانا ما بديك له. هتلعب بالنار يا ملتوى، كاشمان استنى الزول ده. طبعا هتسمع كلام البوس ولا شنو؟ ها؟ مالكم؟ القروش هذا ماشي وين؟ وين يا زول؟ ايوه الحسابات ده تزور هذا حق. boss، صاحب القروش يا boss. تفضل يا boss. جيب القروش دي يا ولدنا. اقعد. لا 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 لا. اقعد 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 على الحيطة، على الحيطة، على الحيطة. اقعد اقعد تحت على ابوي، على ابوي، ابوي. اقعد اقعد. لا طبعا على ابوي. ها لا تشيلوه تحت. معلش معلش. ابوي ابوي. أيوه. كيف ابوي؟ ولدي مجتمع. تمام. كيف حالك؟ الحمد لله. الله يبارك فيك. مرحبا، مالك زي ده؟ في شنو؟ نفسك قايم، في شنو؟ شغلت ناس برا. شغلت ناس برا؟ شغلت ناس برا. هاي. اي. هاي يا ابوي، انا داير اوريك حاجة. اي. يا ابوي انا كذبت عليك كثير. اي. غشيتك كثير. اي. ما كنت قاعد امشي الجامعة. اي. كنت مصاحب لي اصحاب سوء. اي. وقاعد اشرب مخدرات. اي. ويا ابوي دايرك تحفي لي، وحسي ديل دارين يشيلوا الورق البيت حقي والذهب بتاع امي، ودارين يشيلوا اي حاجة يا ابوي. انا شاكلتهم وجيت يا ابوي دايرك تحفي لي، شاكلتهم يا ابوي. لا اله الا الله. ما قاعد امشي الجامعة. محمد رسول الله. يعني يا ولدي يا مجتمع، الناس دي ودوك طريق الضلال. يا ابوي. الله هداك. الله هداني يا ابوي. خليت المخدرات؟ خليت اي حاجة، وانا من الليلة ده ان شاء الله يا ابوي تشوفني جميع الاوقات في الجامع، بصلي اي وقت وبمشي بالطريق الصح وبدعي يا الله. ابوي بس دايرك تعافي لي يا ابوي. عافي لك. بس دايرك تعافي لي. عافي لك يا عافي لي يا ابوي. عافي لك يا ولدي، ربنا يحفظك. عافي لي يا ابوي. والله يا ولدي انا ربيتك بالحلال. يا ابوي انا عارف والله. وقرشك حلال. اي والله. بترجع للاصل. والله يا ابوي. الزول كان مرق من بيته بكل تربيه سمحه بيعود لاصله. يا ابوي. الشجرة بتعود لاصلها. ابوي الله يحفظك يا ولدي. اسي تبت؟ تبت الحمد في لله. مكانك ده الجامع؟ توبة النصوحة يا ابوي. اصدقاء سوء مثلا ما تباريهم. لا لا ابوي نهائي نهائي. داير اقول لك حاجة يا ابوي، انا كنت عاوز اضيع حقك يا ابوي. لا لا. عافي لي يا ابوي. انت بس مرضي عافي لي. بكر، انا عافي لك. عافي لي، عافي لي، عافي لي.